طيب انا خبر كده اتنشر على المواقع، معرفش هو من قبيل الزق برضو اللي احنا بنتكلم عنه، ولا هو فعلا مبني على معلومه انه النادي الاهلي يبحث عن مهاجم اجنبي. انا بالنسبه لي كنت مستغرب جدا، يعني انا قناعاتي الشخصيه انه اكيد انتم مش بتدوروا على مهاجم اجنبي في الوقت ده، لان انتم ما عندكوش اكتر من المهاجمين. انما المعلومه الصحيحه خدها من حضرتك بغض النظر بقى عن الشعور الشخصي او الداخلي او رؤيتنا احنا اللي ممكن تكون يعني مش سليمه وفقا لوجهه نظركم انتم في النهايه الجهاز الفني. بص، خليني اقول لك، يعني انت عندك حق في 3 لعيبه. عمرو السولية قرب بشكل كبير جدا. قد يكون الاسبوع الحالي او الاسبوع القادم معاك تمام خلال التدريبات. تمام، ادي عنصر من الثلاثه. ماشي، لكن عندي حق في 2. لسه فاضل لي 2. تمام. يعني على حسب معطيات او على حسب مجريات الامور تقدر تحدد. انت عندك النهارده قمت من النوم لقيت نفسك غايب عندك 6 أو 7 لعيبه في ماتشين في منتهى الاهميه. وليد سليمان تاكد غيابه فتره مش قليله، تمتد من 4 ل6 اسابيع، وده خبر سلبي يعني مش ايجابي. خد بالك. عندك صالح جمعه لسه بيعمل اشاعه دلوقتي، وهتشوف مدى غيابه قد ايه. عندك حسام غالي برضه عامل اشاعه والدنيا مش مظبوطه بشكل كبير. عندك ايفونا انذارات. عندك ايفونا، يمكن ايفونا اقلهم زمنيه يعني. رجع امتى هو ايفونا يا كابتن؟ رجع خلال 10 ايام ان شاء الله. خلال 10 ايام برضه خساره، يعني احنا بنتكلم ده وليد سليمان من 6 حاجه بتقول 6 اسابيع، صح كده يا كابتن؟ انا سمعت صح؟ مظبوط. وصالح جمعه حضرتك بتقول بيعمل وصالح جمعه بيعمل اشعه، وحسام غالي لسه بيعمل اشعه. فانت بتقوم من النوم تلاقي نفسك مثلا يعني في 4 5 مع تلاحق المباريات والضغط في المباريات، ممكن تلاقي نفسك في عدد كبير مش موجود. فلازم يبقى في تأني وفي دراسه شديده جدا وانت بتاخد اي قرار في البرين. ده اللي انا بقوله يعني. ده اللي انا بقوله يعني. لكن عندي حق في 3 استخدمهم ما استخدمهمش، خلينا ننتظر. طب هفهم بقى انا كده، هفهم انا على قد فهمي دلوقتي والناس اللي بتسمع ان انتم مش قافلين، يعني فكره انه تجيبوا مهاجم دي مش مقفوله، لا وارد كده ان انتم بتجيبوا مهاجم يعني. ما قفلتهاش. نفسه البوزيشن نفسه نختلف ونتفق عليه، دي حاجه ثانيه. لكن الحق نفسه عندك، يعني الحق نفسه عندك. البوزيشن بقى خلينا ننتظر يعني نشوف الدنيا ماشيه ازاي يعني. مفيش خالص الفكره دي مستبعده وممكن يبقى موجود او موجود. مش باك ليفت مثلا على الرادار النادي الاهلي، يعني النادي الاهلي ما بيفكرش في باك ليفت مثلا. ده انا بقول لك يا كابتن، انت حضرتك عارف طبعا واشتغلت في الشغلانه اللي احنا شغالينها، واكيد بتسمع الناس وهي بتقول لك النادي الاهلي محتاج كذا يا كابتن، والناس بتقابلك في الشارع. مش عايز احدد مركز معين، لكن عندك صبر رحيل وعندك السيد وعندك محمد حمدي. ده محمد حمدي الصغير ده لعيب كويس قوي على فكره. يعني فتره من الفترات يعني ممكن يبقى له تواجد، يعني من اللعيبه المتميزين جدا والواعده بجد يعني. فانت عندك في المكان ده 3. لكن برضه الاجتهادات الصحيه يعني دي حاجه حلوه مش وحشه على فكره، يعني ان اي حد يجتهد في خبر ولا حاجه ما عندكش مشكله يعني. ناصف قريب منكم يا كابتن؟ ناصف محمد ناصف بتاع ام بي؟ انا بقول لك مش مطالب ان انا اكد على حاجه اتكتبت او انفيها. يعني لكن في مبدا عام عندنا اي تفاوض بالنسبه لنا لو لعيب متعاقد مع النادي ناصف او غيره متعاقد مع النادي، يعني اول طرق الصحيحه والسليمه ان انت تروح للباب او تخش الباب، يعني تخش البيت من بابه، يعني بيت من باب من خلال اداره النادي يعني. طيب